Les habitants de la Médina connaissent et reconnaissent la valeur de ce patrimoine, mais ils ne peuvent rien faire pour en arrêter la dégradation. À cause de leur bas niveau de vie, ils sont exclus des travaux de réhabilitation de celle-ci, alors qu'ils sont partie prenante et garants de sa survie et de sa particularité. Bonjour à tous, nous sommes à Meknes, au pavillon des Idrissides. Ce pavillon surplombe la place L'Hdim et a une vue imprenable sur la porte du Bab Mansour. Entièrement dédié à Meknes Tafilelt, Sultanamag vous propose une lucarne sur notre site www.sultanamag.com. Aujourd'hui, nous avons le plaisir de faire une balade en Médina de Meknes, à la recherche de son patrimoine vivant, qui a quelque chose de miraculeux, comme si on rembobinait le film du temps. Le cœur de ses habitants renvoie aux racines, à la nostalgie du monde passé. Suivez-nous. Bonjour Azar. Bonjour Camille. Ça va? Alors, quel est le patrimoine vivant qui t'a le plus marqué pendant notre périple en Médina? Tu sais, كاين بزاف, mais regarde. Total respect, monsieur Ben Halima. وجيجو هربوا من هاد الصناعة. يزيد بن حليمة 70 عام هذا كندير. الوالد كان يستولى هذه بطانية. البطانية حنا إلا كنا جوج في نهار أنا تنصاوبو تيكونو جوج صفار غار. تاريخ إيه بزاف هادو. لا غير تنخدمو الناس ديال 7000 6000 ريال شفتها وكلشي. ايوا كنت عايش بعدا ما دابا الحمد لله. اش نعاود لك ملي 80 الخلق وكانت عندنا التعاونية وفلسات. نتمنى يكون بخير وعلى خير. نتمنى الصناعية والحراف هذا ويكونوا ناشطين وما وليداتهم خصهم يجيو يشوفوا مكناس كي داير ومكناس محل في الهواء وفي كل شيء وفي المنظر وفي جميع الثقافات. وسهلا كريمه. كي داير؟ لاباس عليك؟ كريمة معنا ياك؟ لاباس عليك؟ لاباس عليك؟ مزيان. لاباس. ماشي عليك؟ منين جاي انت؟ من لاباس، انا من طاطا. طاطا. اييه، لاباس عليك؟ Ça va خويا، كي داير؟ مزيان، دايرة بخير. لاباس. يكون غير الخير، يعاونكم، الله يستركم العواسل. السلام عليكم. السلام عليكم. اهلا، لاباس؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ السلام عليكم، نعم. مكازوي. Lui, c'est le roi de la tendance en Médina. C'est l'Alaoui Mohamed. Dès qu'il y a les premières sorties de verger, il est le premier à déposer les fruits. Les tendances, c'est le roi de la tendance en Médina. La mode, la mode. أهلا سي العلاوي، لاباس؟ كي داير؟ 41 ديما في هذا البلاصة في بربري، سيدي عمر بو هو اللي قرب هذا رمضان، تندير هذا التمار بزاف د المسائل مهمة ومع الورد والزهر بحال كل كعبه وكل شيء تيديروا. ايوا الله يجيب تيسير. امين، بارك. Allez, بسلامة سي علاوي، بسلامة. En Médina, ce qui paraît rétrécir une vie sociale digne pour les résidents, surtout les jeunes, c'est ce qui fait son charme et son authenticité. Pour les visiteurs, on est plongé le temps d'une visite dans une cité médiévale. Comment ne pas faire perdre son âme à la Médina? Elle doit être sauvée pour ses populations, car c'est l'héritage précieux pour tous les Marocains. Elle appartient au patrimoine commun de l'humanité. إدريس سيدي محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Depuis longtemps. C'est un métier de génération de génération. Il y a des pièces anciennes, il y a des pièces شوية anciennes. Mais c'est des beaux, c'est pas à la main, c'est pas. C'est les pièces comme travail fait incrustation avec ciselé, sculpté, martelé, de cuivre, bronze. C'est des trucs là, c'est des choses à la main pour mettre les كتاب, les livres, الدليل, pour aller à المدرسة. Brocante, galerie, vieux Maroc, vieux brocart. On peut voir un vieux brocart? Oui. Les vieux coussins brodés, les points de Fès, points de la croix. وهذا الطرز الفاسي القديم هو ليه قرون بالنسبة للصناعة التقليدية. مازال كاينين les spécialistes اللي تيخدموا، هادو هما الخدمة ديالهم هي هاد المخدة لحد الآن. La pièce الحاجة أكثر من 100 عام. قرن هكا. الحرير ديال الدودة. كانوا تيديروهم في les salons traditionnels، تيداروا ستة ديال les coussins في les coins. Obligé, dans un salon marocain, il faut les mettre. ايوا اللي تبدل هو ان le prix, il a augmenté. C'est pour cela que les gens maintenant, ils peuvent pas les faire. Ce sont les milliardaires qui les portent maintenant dans les grands salons. Un an de travail comme ça pour faire un coussin, un vrai coussin. Très cher. المحرمه ديال المراه اللي كانت تجي اللحمه تديرها هي حاجه تفهمكم على المحرمه نوريها لكم avec plaisir. مرحبا بسم الله. هذا البروكه عاوتاني شوفي. هذه المحرمه تتخدم بالباطي ديال اليد. في اكستون كانوا تيديروها في البيبان ديال les salons. Maintenant, on met les rideaux, mais plus tard, ils faisaient المحرمة هي اللي تتكون في الباب ديال les salons. السحابه الدخشوشه. بحال دابا في باب بيت النعاس كانت هذه ضروريه تدار au lieu des rideaux كانت تدار هذه المحرمه. Mais maintenant, lui, un art de vivre, mais les mariés كانوا تيديروا هادشي في les portes des salons حيت زمان كانت العروسه تتل البيت ديال الصالون ديالها. Mais maintenant, ce n'est plus زعما la tradition et la chance. Ça existe encore dans les caftans, les djellabas. Tout à fait. محتفظه بالتقاليد. C'est du brocart, le vrai brocart. La broderie à la main. Voilà pour vous montrer. Ça prend bien. Combien de temps faire une pièce comme ça? Pas beaucoup, 2, 3 mois comme ça 2, 3 de mois. travail. Il est beau, ce أربعة petit parme. اليد. هادشي ما عنده ثمن الشريف لان les choses comme ça, on voit une fois et lorsqu'on vend, on le regrette. Ils ont des bons goûts comme vous. عندهم ذوق جميل. L'ouverture d'esprit de l'artisanat marocain. Un vasque en cuivre. Oups. Parmi les personnages que nous avons rencontrés et qui font l'essence même de la Médina, nous avons vu Monsieur Aksbit Thami, qui lui travaille le cuivre. هاد السي اقصبي اول حاجه هو معلم كناسي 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 غزالي الله يعمر ليه الدار باقي. Ça, c'est des tagines en cuivre. اقصبي التامي حرفة قزادري طالعين 50 عام. هذه زيزوة هذه زيزوة ديال اتاي ديال القهوة يجي تيبدا بحال القهوة اللي تيبغيوهم ايه تيطيبوا في القهوة خمسة وستة هذوك ديال البسطيلة وتيضربوا عليهم الورقة وتيحمروا فيهم. هذا قطرة الزهر وديال الزعتر والطيور اللي بغاو يقطروا فيه تيقطروا. هي العراسات هادو كانت النحاس هرستهم راهم درتهم قطاطر راهم راهي راه تنضرب الكسكاس ديال النحاس ولا الأكثرية النحاس ما بقاش. أي دابا اللي الله اللي تيبغي شي حاجة تنصوبوها وصافي. ما النحاس تشري 2100 و 400 ريال الكيلو. ملي تقول له 4000 ريال الكيلو تيقول لك بزاف عليه يمشي يشري طواد لامينيو احسن له. واني لامينيو والو ما صالح كاين شوف طلق داك السم ديالو. ها الطوات انا صوبتو ساعتها لواحد السيد ها هي عاد كملتها له. هذه راه خدمه بلديه هذه 14000 ريال باش بعتها له راه عاد كملتها له. دابا خصها حتى تكون فيها هاد التقدير تكون مقدره عاد على حقاش النحاس الا بقى احمر غادي يبدا يطلق ديك الزروقه ديال النحاس. الحلفه تجيكس وصافي الا في الدار تزيدوا الحلفه تجيكس ولا الصابون البلدي. عاود الطاجين ثاني باقي عاد غادي نركب له دابا النوع في العافيه هي ها خصو حتى تقدر عاد طيب فيه. كاين عاود صغير. الصغير ديالو. ايه هذه طاوة عاود غير من هذيك جديد هذه خصها حتى تقدر باش عاد تهانتي حتى تنقدروها من الداخل باش يمكن له يطيب فيها. ايوا راه حنا تنحلو راه عندي ها ما راه صوبتهم من واحد السيد الغلاي راه عاد صوبتو انا بيدي. هذا خصهم عاد يتقدروا هادو. كان عرفتي غير الميلود نهار الميلود كنت قفاد الفلوس تندي والله العظيم من الصباح للعشيه قفاد الفلوس. اشنو تيديو؟ غير العروبيه تيديو هاد البرم هادو والمقالي ودوك السطالي ديال التغليه اللي كانوا زمان. وكان النحاس رخيص بحال دابا، كان ب 1200 ريال الكيلو، مزيانه معتبره فيها كبرت. لا والو، ها هي دابا ماشي عندي محل في حي الناعم وعندي محل في ويسلن وما نسكنش فيها، رانا غير كريم، والله العظيم الا غير كريم وجالس في المدينه، ما نقدرش. تقدرش. كبرت هنا، ما نقدرش. خصهم ضروري يجيو كناس، الله ودي بلاد مزيانه ود المسكين، الاقتصاد هي مكناس. خليت شي حتى شي موضع، كنت نمشي للمعارض ما بقيت، ما خليت حتى موضع ما مشيت له. ما شوف، بزاف كاين ما يتشاف، بزاف ما يتشاف، عندنا الاثارات بزاف بزاف، كاين ما يدار هنايا وما يتشاف. ايه مكناس. La damasquinerie est la spécialité de la ville de Meknès. Il paraît même, selon les dires de monsieur شريف الرسمي. Sherif Rasmi, que il n'y a qu'à Meknès qu'on en fait. C'est le fer travaillé avec du fil d'argent. Allons voir monsieur Sherif Rasmi. انا رسمي الشريف، وانا ملي كانت عندي 18 سنه، 18 عام، وانا تندير هذا، وكنديرها مع واحد المعلم اللي هو اللي دخل الصنعه لمكناس. لا، في الاصل دخلها juif واحد ديالي هو اللي دخلها وقبضها عليه واحد السيد، هو عندي الصوره ديالو، ها هو هذاك الراجل الكبير، راه هو السي محمد هو. هو المعلم ديالي انا اللي تعلمت عنده الصنعه. جايه من دمشق، من العاصمه ديال سوريا. La première fois تنقبضو du fer forgé, le fil d'argent. La première fois, je fais des stries croisées avec une lame spéciale. Je vais vous montrer comment. Par exemple, je prends ça. J'ai déjà coupé. Il y a des stries ici. Je prends ça comme ça. ها هو هذا تنعيطوا له المنشار، تنمشيو هكا، تنمشيو هكا، تنشرو هكا. تنديرو واحد deuxième sens comme ça، عاوتاني تنديرو تنكروازيو هاد الخطوط باش يمضى. وهاد اللون دابا هو تيكون ابيض، هاد اللون تنديروه زرق، علاش؟ هي باش نشوفوا الخدمه تمشيو مرتاحين. مثلا الخيط ابيض مع هذا ابيض، ما غادي يبان اش نديرو. Pour ça, je fais la couleur pour faciliter le travail. Après, l'inspiration de maman. Elle revient tout de suite. Tu Ah n'as bon? pas imaginé les choses, non. Tout de suite. Tout de suite, vous faites le modèle Vous comme il faites le vous vient, modèle. comme Par celui-là, exemple, par exemple, ça. c'est joli ça. Voilà. Mais c'est régulier. C'est un dessin berbère. هذا شلحاوي تيتسمى. اللي هي les femmes اللي كتشوفيهم دايرين ال tape. Malheureusement, on n'a pas une bonne pièce pour voir bien ce que nous avons fait. Ah. Voilà. Tu vois? Ah, mais c'est joli, hein, quand même. Voilà. Un fil à côté de l'autre. Comment on peut mettre, par exemple, ça? Le coup de maître. Un bracelet par exemple، كي نبداوه زعما حتى نكملوه خصو واحد الساعه د المكانه. Par exemple راه تيجي ال touriste تجلس عندك، obligé دير له l'explication. C'est ton métier, t'es obligé. Tu achètes, tu n'achètes pas، شرا ولا ما شرا، لابد خصك دير له هاد l'explication. ايوا تنتمناو من الله ما تكونش على disparition ان شاء الله. تنتمناو يكون واحد الجيل اللي غادي يقدم هاد الحرفه هادي، لحقاش دابا اللي مشى ما تنخلفوش. وحتى في la chambre d'artisanat كنا درنا، تنديرو اجتماعات، des réunions، وتنقترح عليهم مثلا هاد الحرفه راهي غادا في طريق الانقراض وكتوجدي في مدينه مكناس، نقولوا في العالم، الا ما بغيناش نقولوا في العالم كاينه بحالها تتخدم بالخيط ديال فين؟ في اسبانيا، في طوليدو. وصلت حتى لديك الموضوع، الحكومه ماشي بحالنا. حنا دابا تنضربوا على الخيط، الخيط تيلصق، هما عندهم تيحفروا وتيكروشيو في ما يديروا لنا واحد المحل اللي نديروا فيه مثلا التدريج المهني، نكونوا واحد الجيل اللي يقبط هاد الحرفه من مورانا، باش اللي مشى مثلا مشيت انا دابا تبقى في عمري، ما بقى في عمري والو. انا من 18 عام حتى درت كدا و60 سنه في عمري عايش، ما نكذبش على الله، منها فيها بديت من حيث ساليت من القرايه دزت للحرفه، انا باقي عايش فيها لحد الساعه. وعلمنا شي دراري ولكن ما قبطوش. علاش؟ على الصعوبه ديالها. ما عنديش الولاد، وتنقول لكم كانوا عندي الولاد يمكن ما نخليهمش يدخلوا في هذه الحرفه، ما نخليهش يدخلوا في هذه الحرفه، لحقاش انا عارف اشنو كاين. هي ساليتها من الزواق، دابا غادي ندوز للمرحله الثانيه هي ال polissage. غادي ندير لها التمساك، تنقولوا لها حنا باللغه ديال الحرفه ديالنا التمساك. غادي نمسكها بهاد الحجره هذه. دابا اش غادي ندير؟ غادي نسخنها واحد شويه كما غادي نوريك دابا، الا سمح لي هاد الحجره ها انت ربوطها. غادي نسخنها دابا هكا. دابا تتبدل شو ال couleur كي تيولي، تتحيد ديك الزروقه. ها هي دابا غادي نمسكها. دابا تنبقى دابا هنا غير بشويه هكا، غير بشويه. ها هو دابا تنفيكسي ال fil d'argent وتيديسبارا داك les traces ديال اللي درت. دابا هي تمسكات. شوف دابا هذا النص ما مسكش، هذا النص هو مسك. من بعد كندير له ال finition. شنو هو ال finition؟ كنقبط هادي دابا تندوزها بهاد المبرد هذا، حيت كاينه حرشه من هنايا، كنقبطها تنرطبها مزيان بالهادي حتى تترطب مزيان، ندوزها كغير الحرش. ها هو fini، ها هو رطب، ودوزتو عاود في العافيه باش عطاني هاد la couleur كحله. النقره كتبقى في الاصل ديالها بيضاء والحديد تيولي كحل. وتندير له واحد شويه ديال الزيت باش le noir ressort و contre l'oxydation، باش ما يتصداش وباش ما يتخزش. و possible تندير له ديك ها تنحل وتنشدو n'importe quelle forme que je veux. Par exemple الدراري الصغار الكبار كلشي يستعمل هذا البياسه. كاين هذا في هذا الديكور، كاين هذا في هذا الديكور، هذا bracelet، هذا double bracelet. مشينا l'exposition شي بلاد هنا في المغرب، مثلا مشينا لمراكش، مشينا للدار البيضاء، الا مدينه مكناس. هذا شي ملاحظ صافي، هذا حيت تمشيو لشي بلاد اخرى تنروجو، ولكن تنديرو bon prix، تنديرو داك الثمن اللي bon prix باش متناول الجميع. تنتمنى له كل الخير والازدهار ان شاء الله. اش غادي نقول لك، وهاد الحرفه اللي بغيناها تزدهر، اللي هي بالحقيقه unique à مكناس et au Maroc et partout au monde. انا كما قلت لك راه كاينه هي في طوليدو وكاينه هي في سبليون، وتنتمنى الازدهار لهادي الحرفه unique à مكناس. انا باقي تنعاود نقولها، راه ما كاينش اختها في العالم. انا ما بغيناش نخسروا على المغرب، راه في العالم راه ما كاينش. ولهذا وحنا مستعدين، ما حدنا باقيين بالحياه، نفورميو des jeunes ونكونوهم بالمعقول وبالمجان. انا باقي تنقولها بالمجان بالمجان بالمجان. صيفتي هاد الامين، انا بغيت نشجعها كما عطاوها لي واحد الناس، خصني حتى انا نعطيها لواحد الجيل، ونتمنى هادشي في القريب ان شاء الله. Ces artisans sont la valeur de ce patrimoine vivant. Ils font partie prenante et garants de sa survie et de sa particularité. Ce premier passage en Médina de Meknès se termine. C'est le premier d'une longue série. Nous vous quittons avec un jeune groupe de rap, Meknassi, Laou. Et nous vous donnons rendez-vous bientôt sur notre site www.sultanamat.com, toujours en immersion totale dans la Médina de Meknès. Je rappelle le site www.sultanamat.com. Ceci est un avant-goût De cette médina plurielle dont les potentialités humaines et touristiques restent encore à découvrir. Vous retrouverez bien sûr tous ces portraits que l'on vient de vous proposer dans notre support papier Sultana Mag 9 qui sortira au mois de septembre. À bientôt. Yeah. Loud. Bamkna. بامكنا capitale ديال الموسيقى، غير تشوف اللي ما جابو دوك الناس كاسرين، بقاو ما عندهم لا شغل لا مشغولة. غنديرو بزاف واللي ما بغانا حال ديما ديما هازا drapeau. لاو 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 غتبيلو فين ما جيتونا بغيتونا غادي تلقاونا. نديرو بحالنا، الالبوم جاي جاي، قلب لي فاولي ما باغينا غير سيدو لي فام. تنديرو الفن ديالنا غادي يبان. الدور ديالنا وصل غيساي غيساي غيساي. طاير من night. Flow ديالنا فاي. هنايا كلشي باين. بامكنا المدينة. مازال فيها ما نسينا، شحال دوزنا وفيها زينة. كيما كنت باقي برشحال الجيش ديالي ديما هو صوصي، راه كاري كنت نوصل. شنو الناس اللي ما عارفين هذا لون جاي لون، كاع الخوف كاع لي فن. اودي اللي حصل لي ودي في هاد المدينة هادي، كلشي غادي ناضي، niveau طالع باطي. بامكنا على المدينة هادي يا ولدي، ال capitaine د الراب وغادي نزيدو بيها. بان العرب وصافي شبع وبلا ما نزيد ندوي. كلامنا عمرو غادي نزوقو كي الطريجة. باقي.